سلام سلام تقعبيتي كميل لكم دحنا ديكم أنا دحنا يا إجزابير مسكن كنت أنا سلام زلخو سلامكم بزه حبال إذا كان الحدش تزهونكم سبسكرايب لايك شير مقبار أي ترسعيكم بايزوي يوتيوب مالتي يوم يوتيوب خفيف كده قناتو اليوتيوب موصار كالجمر ودياونو يخم بايزوي سبسكرايب غيركم اللي ودياون ديكم تتابعكم نيركم نا ودياوني موصار لجمره يوتيوب دمو كملوا تخوينو $7 مسبز أتاو هم الجبريو نفلتو مالتيو سو أنا سيساقلي بزيحني أخو يوتيوب ساعة مسبز إحنا أتاو كجبر ديا يجبري لو نفلتو نجاري اللي حايرنا نوري أكوني كفلتكم ينحر أتاو غير لي مالتيو نادك عبيت إسك أوزا صومن زي أمنا مس 7 قرش كنملسي كلهم زي بفيو دي يوتيوب نخفل فوتو ندخونكم فيو بزح ترخي ويجنزو ولا بقول لك على واتساب نا سبسكرايب لايك شير كاو دمو لزي فيديو خفيتكم المرأي مكرو إخو ماي الصبات سو لما انتي بايزو بزي قدام دمو انكو عاوز حكم لما انتي ميتشعلنا عموتيو ليلو قال اي دمو عدنا دمو عداقا عرويو عداقا عارفي دا أسبيدا قزي امنا مليون زي انا شنكرا وعدنا خز قزي يقولوا ماتو شنكرا خمديدة شنكرا زيتون أرانشي موز خزق زي عدنا بطعم دس لي العداقة إني بايدا أو تيك توك دمو أريد أبوست غير لكم نيرة قناص للخوانم بي أنا أثبيدا قزي متيا خذي متيا ماتينا متيا زغزرنا عمان قد إلى لوزل سرح كذا ماتيو أو اعرف في اللي كذا كيخد هو فيديو لسرح لله ولما أنت لم غنت في إيه نيرة فيديو بوست يجوركوي مالتيو أنا لما عندك فيديو كسر حالكم اللي بوزح سوسي دخلت كلاس لسلسة كلاس شنتي بيت كيتشن هندي يودنا بالخن ولا بمسنجر ولا أبزي أو كومنت بوزح سو يحتني مالتيو كندا يودنا يبهالي مغنياتو كما سرارح الناس للخنواتي بوزح كودنا يخلي خزن مثالي بحر زاف ندح خوينوسي بحر زاف خوينو مسخلت مدقصي خوينوس صالون سلسته معناتيو كاب عندي انا كاب حمشت بالعلو دنا يمسلني امان متحساسوا معناتيو غالاي ነገር ደሞ ብሎኬት ገይርና ሰራሚክ አንጽፍና ጀሶዚ ጀሶ ጂፕሰም ታይል ባህል ዝኮርኒስ ስንት ፎቶ ይخن انا ተተጋገ አርማኒ ንሱ ተጠጣቂም خن በደንብ ገይርኸን ተሰራሪሕ ተስሪሕ خنو እስካ ሓደ ዋዕሉ ኩደክን ክኸሊ ማለት خزناتي ገዛ ሰለስተ ክፍል እዩ مسخلت مدقس يو سو خزي بتاع عوي جزاي اندوما ما خلسي حدا كلاسي كوس خنيري بتاع مسفيح جزايو ناي خلت جزا ناي خلت الصالون صوفا اي خمت تقم بتاع عوي يلو للناس ماتيو نا قلنا ايه ودانا ايه لصراح خولو صاحو منامتل نغركن دس يلو لن ግን حدا غزي ነገራት ላወሰخ ላقنس يوم خد هذا مثالي መጀመሪያ ክንጅምር ከለና ሲሚንቶ بشي شوعتي ገዚናዮ خز دمو شحيار وقت إنه تندينو لالا حدا جزء شحيار وقتي حدا جزء شحي سلستي بلوكيت لس من تكوسخ كله بقولك على وسخة لا غنى سئل خد ما يتهم مسل الخانة أنا يعني أنا تزارت اللغة من لغمنت بالتايخ أنا نجارات لا وسخ لا غنى سوسل الخدو نسود أخو أودني أفتح تطاول بالخلانة برجس أنا تتم دقيقة يحزل الأخو دقيقة وجنزه ماتي نا دميرة كنقرأكني خلا دمو بوزح سو دمو مالتيو كاب عمارنا كاب شقة أيني بوزح لود يخنت لا شقة مالت كم زناتنا مالتيو عمارة دمو عدل لهم تحت سمعنا هنهم شقة عمارة ندح لي تفوت مالتيو أنا المسلني عمارة لودي المسلني خام أنا ماتيو قلنا مسفحاتي أنا خام ويل مسلني مبي هزي متيايو حدا سو هزي بلوكيتنا بحر زافسي تمطاطاني درق حدا يلول كن يو كن تخكلي برقص بحر زاف للحان تجدارسي 200 قرش ياتشوات هزي 200 قرش احنا وراج ب 300 قرش غزينا خباري بتعمل لا ولا كصقاقع خليك لك ندلي እና ዋጋ ቆርቆሮ ዋጋ ለለ ሁሉ ነገር دميرة أنا كنت يناي خم لا ودني كنا جركني يجن كاب عمارنا كاب شقاسي
أنا خز زابوتا خس زاجزة خسي العمارة بتعمي أكون جولي لأن بزح سونيرو ولا جزا ما تيجن عام خافي لتخا مقبار المسل نجاري لي جزا بحد زي خاني لودا قلت عامة مكود خليو سالست عامة مكود خليو أنا أودي سلا للخو تن للا أنا اللي من قافسي له كأيدي تحزين كطفئن يل كطفئ يلس للحاسه يل للدافئ للخم بي قسيل خان خذ المسائل نجارات كوس قالوا سكال غنس رجعي الخن ركاش ندحر هالي دمو بحدك زي أبيل خن سرحت خلاي خن مالتي نا بحدك زي تدفع في خمانة أبسدت للخن ندحر خوين نقول بحدك زي تسرح خنا لا منهم شكر له تصبوا يوم تام زي كده سو لا قصلا له سرح له سلا لسنيو تركت له يسرح تقنيت له دمو تسأنت له دمو يسأنح ماتي إنه عدنا سيت فلتأخن كذا مسرح سي بحدك زي سيخاني حدا سخز ليه ود أخوه كذا يكل يتود أخا من غير يرد أمنا ممكن بتعم تجنا أي خنقل بحكي لكن أوز خذ أنا مس زيناتنا زيناتنا سؤال لصرح لهم جزانيو سلست عامت غير لا لازم جزاوت ماتي بس كأخذ يتود أي ساعة جزا بقالي له خمسي لود أنا جري كنا خندا يود أني الخات دم وانا جري خاني بس تخالك مثلا جنزة خن حدا قمة سرار حكم سلا خانه ماتي الناس وبات كندي لا أكل اللي أنا عليه خزي نسو تودي أيا كندي أنا لا أكل بعل تم دكسي سلسة كلاس ما تخنديهم هنا كنا جركن خليه شنتي بيت خز أنا خز المسرح كس أن هي تخكل خزي سري خزي بزعوا شنتي بيت منام تحت تخناني تانكر منام لا تبلع تانكر تبلع خن شاور تبلع خن بلا تخت كبر خن بزح نجار كت كبر خن خز ببحر ذاك غير خن ليش منام بح غير خن كاب عيسى رشح بالعلو ليه كودا كن قالوا شنتي بيت معناته تانكر جزي خان بلات غير خان كل نجار عمالي خن خز همنا المدام ندحر غير خن دمو لم يتشح لك كودا كن خليه لذي كم سرار حقني أنا سي عقميسي باينجو كواز أن الخال طبق غيره ندحر سريحة قال أي نجار أزي جنزة خبع الكحيسخة مسرح المثل نجار أنا بتعمي لجر ما كان خزن دوم بزحت حواتنا قم جيران لسر حريق إن قناة خلايقن أو يوتيوب بوست الجورة الزا لم ديت بهالغلا عني اللوين تامنا بعلن ين لسرحة يا بعل خمس راح صبويو لسوات جبار الليمان لا أتمون مش الجاريو مغنياتو بلي حدا نجرس كجورو الناس يخلو تفلت أيخن بلي تقم معنا لا أتم كيف كان لسرح لنا خفيف كان بتعمي بقى عطفي لهون بحمسة لسرحني أرسي بمئتي لسرح مالتيو جنزة خن بعلكن إكواب بيلكن مسرح جن صبوتية أنا للفوت هو نجاريا بتلي مجمرة صدر لها لنا جنزة تتدي حزني رأنسي تنقطع لي بالني راسي بزح نجار مسرح خوي لأن بعل لط عسل نجار الله لو أنا لو لكن جنزة خن دحر حزكن بعل خن كتسرح أي المخرج إن دم عاد خن مسخن شنكرة العشي أنا بشنكرة السكر منام كده زين فرحني وقعدنا بتعمل شنكرة ما عاد غزي خزي الجمر مشات مالتي يا عدنا برقص كل جزء لو جن الولد سجن غزيو أنا طباتي حابيرنا سكعلو ولا حابيرنا خنصرحنا لا أخذن كل نجار قفلت لكن يندو ما نسي بوست مقبارسي أيدل خوينا ربز حسوسي جزام برك ديو كل جزء بوست تقابلين تقول مالتيو عن جل الجزا ما تيبرك إني أكادي تيبرك الله أو جزا بالعلي كاو جزا سوي محارنا دقي كاو جزا الولد من نجار اللي تعنا تهيو كنسي ولا نشتو يدخل أنا بحق أقول لك نمتى شارع المنتهى اللي توتر أتاي قد شو بمسرح لي مسرح مصباغ لي هون اللي منتهى شارع وطير خمس اللي تدق صام منهم شجري لي أنا بعلك المسل نجار منهم نجار لي أنا بس قوم يولني إنه قتفلت أصل الدلخو كحق زكني خليل شيء حاسقهم بي تن فيديو منا مكسرحنا جزا منا مسيد اللي خيني رنا بس حد سونيو جزا مسرح برك ديو تقول سوات برك ناي برقص أبز عالم ترافي حلافي نجار يومنا انتن يولي لا قربنا من يوي علي وي خاني كن لزاق زياوتسي انا مع الخاسي كم دليت خاتنا غيرها كم دليت خاسي خا اندي ذكرى يكون كم دليت خا عليكم تسحقي تخلي حق لكم حس دنا ملي وترفو انا صبغات
نزي فيديو ريكم لايك سبسكرايب كيكم كيتحالفوا تعمل الفتوكم باي باي نحن على الصبغ نعاكم